ايوه مش باين في وش حضرتك، ما تقلقش. يلا. ده مايترال ستينوز. مش لازم يبقى الرامبل قوي كده، ممكن يبقى لاحظ حركة السماعة. المايتر جيج الزق في اوله فيست، يبقى دبل مايك. بدل كده هيبقى في دبل مايتر لابورامبل. سمعت حاجه غيرهم على الايبكس، يبقى ده بروباجيشن. انقل السماعه على الترايكازم، بدور على ترايكازم دريجيج زي المايتر جيج بس جاي على النفس. انقل السماعه على الفيرست اورتك، يبقى اورتك ستينوزس. لو سمعت في النازله سوفت ميرمر يبقى دبل اورتك. على A2 بسمع ايرلي دايستوليك ميرمر بتاع اورتيفيجيشن. لو سمعت قبل منه ايجكشن سيستوليك ميرمر يبقى دبل اورتك. يبقى الدبل اورتك هنا هنا. على البلمونري بدور على بالمونري هايبرتنشن، اكسنتويتد بالمونري كومبوننت. على الليفت باراسترنال اريا بسمع الفي اس دي بان سيستوليك وهارش. او لو لقيت سكار ادور على ميتاليك كليك. ميتاليك كليك مع الطلعه يبقى مايترال، مع النازله يبقى اورتو. اورتيك فالف ريبليسمنت، دبل فالف ريبليسمنت. خلي بالك ساعات المايترال ليجنز بالذات يبقى معاها اي اف، فده مايترال ستينوز مع اي اف. ده دبل مايترال مع اي اف. بس